السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم سآتيكم بطبيعة الحال هذا الفيديو واحد الخبر حصري من قنوات بي ان سبورت. بطبيعة الحال تم التأكيد ديالو من الاتحاد الافريقي لكرة القدم. بطبيعة الحال فتم توقيف المدرب عادل عمروش، المدرب الذي يقود الطاقم التقني والطاقم الفني للفريق التنزاني. تم توقيفه لمدة 8 أيام، 8 مباريات في الجولات ديال كأس إفريقيا، ثم فرض عليه غرامة مالية ب10,000 درهم، أي ما يقارب بطبيعة الحال هو الثمن المغربي ب10 مليون. وبطبيعة الحال هذا قرار جاء بطبيعة الحال بعد التصريحات التي ألقاها في أحد المؤتمر الصحفي قبل المباراة ديال المنتخب المغربي، وكذلك التصريحات التي قام بها من قبل أن ينظم الكأس إفريقيا 2023. بطبيعة الحال كنشوفوا أن الاتحاد الإفريقي بطبيعة الحال قام بدراسة، هي لجنة مختصة في عقوبة اللاعبين وكذلك الجماهير، وكل ما يسمح له نفسه أنه يقوم بأي ابتزاز أو بأي شتم أو بأي حاجة اللي كتكون مخالفة للقواعد والأخلاقيات ديال كرة القدم، فيتم تأديبه بفرض عليه عقوبة بطبيعة الحال بتوقيفه أو بفرض عليه غرامة مالية. بطبيعة الحال هذا هو الخبر اللي بغيت نأكد لكم، خبر عاجل بطبيعة الحال باش تعرفوا بالله راه بطبيعة الحال ان هاد الاخبار اللي كنجيب لكم موثوقه 100%. وكنشكركم على المشاهده ديالكم وتبارك الله عليكم والسلام عليكم.